السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة الدودي المستوى الرابع. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ هذه الحصة الخاصة بالشكل الموضوع دعم الظواهر اللغوية. من خلال هذه الحصة سنحاول أن نقوم بدعم بعض الظواهر اللغوية التي درسناها خلال هذه السنة. إذن السؤال يقول: أضبط الجمل بالشكل التام. وأنا أقوم بشكل هذه الجمل أركز أثناء الشكل بالنسبة للقواعد التي تمت دراستها، فأنا أشكل وأنا أطبق القواعد وأستثمر القواعد التي سبقت دراستها. عندنا الجملة الأولى، ثم جملة ثانية، جملة ثالثة، جملة الرابعة، الجملة الخامسة، والجملة الأخيرة. إذن سأترككم مع شكل هذه الجمل ونعود بعد قليل إن شاء الله لتصحيحها مع مناقشتها. إذا نبدأ الآن بتصحيح هذه الجمل. ركزوا أثناء الشكل، سنشكل أولا ثم نعود إلى المناقشة. نبدأ. اقتربت العطلة الصيفية. ثم الجملة الثانية: أقرأ، انتبه هنا، المجلة. دائما عندما نضغط ننتبه إلى حركة تضعيف الشدة. ركع، الجملة الثالثة: ركع الإمام. عندما يكون عندي مد جاء بعد حرف، الحرف الذي يسبق المد لا يشكل، لن نشكل هذه الميم لأن جاء بعدها مد الذي هو الألف. ركع الإمام المأموم. مرة أخرى مد، فلن نشكل الحرف الذي قبل المد. ننتقل إلى الجملة التي بعدها: إن المغرب رائع. لاحظوا أيضا بالنسبة لرائع مد جاء بعد حرف الراء فلا تشكل الراء. ننتقل إلى الجملة التي بعدها: صار. لن نشكل الصاد، جاء بعد حرف المد. صار الشاطئ، تضعيف، ولن نشكل الفتحة هنا لأن عندي حرف الألف. شاطئ. نظيفا، مد أيضا، لن نشكل الضاء. آخر جملة: لم أكسر أغصان. لن نشكل الصاد، عندي حرف المد. لم أكسر أغصان شجرتي. إذن سنناقش هذه الجمل. تابعوا معي. تابعوا معي الجملة الأولى: اقتربت العطلة الصيفية. عندي هنا جملة فعلية، تبتدئ بفعل، فعل اقترب. ما الذي اقترب؟ العطلة. إذن سنشكلها مرفوعة لأنها فاعل. اقترب فعل ماض مبني على الفتح، تأنيث ساكنة لا محل لها من الإعراب. العطلة فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة
وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. صيفية هذه ظاهرة لم ندرسها هذه السنة، إذن هي نات، إنها تصف لي العطلة. ركزوا، اقتربت إذا التقى ساكنان هي أصلها اقتربت، اقتربت سكون هنا، لكن التقى ساكنان فكسرنا ما سبق. القاعدة تقول هكذا: إذا التقى ساكنان فنكسر، التقى ساكنان نكسر ما سبق. اقتربت خفيفة، اقتربت العطلة الصيفية. إذا ننتقل إلى الجملة الثانية: أقرأ المجلة. إذا مرة أخرى جملة فعلية، هذه الجملة عندي فيها فعل ثم عندي المجلة. إذا عندي أقرأ، من الذي يقرأ؟ أنا أقرأ. إذا هنا فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، والفاعل ضمير مستتر مختفي، ضمير مستتر تقديره أنا. ماذا أقرأ؟ السؤال طرح بي ماذا، كلمة ماذا. فعندما نطرح السؤال كلمة ماذا ونجد الإجابة فإننا سنجد المفعول به. إذا المجلة مفعول به. المفعول به كيف يكون آخره؟ دائما يكون منصوبا. إذا أقرأ المجلة، المجلة مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ننتقل إلى هذه الجملة: ركع الإمام فالمأموم. إذا ما الظاهرة التي هي موجودة في هذه الجملة؟ هذه الظاهرة هي حرف عطف، عندي المعطوف عليه وعندي المعطوف. إذا ركع فعل ماض مبني على الفتح، الإمام فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، أو فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. إذن هذا معطوف عليه، جاء بعده حرف عطف. حرف عطف هي الفاء، الفاء تفيد الترتيب، حرف عطف يفيد الترتيب والتعقيب، يعني جاء بعده مباشرة. من الذي ركع الأول؟ الإمام. من الذي تبعه مباشرة؟ المأموم. إذن فهي هذا حرف عطف يفيد التعقيب والترتيب. تعقيب يعني مباشرة بعده، وترتيب يعني بالترتيب، الإمام أولا ثم بعده المأموم. إذا المأموم ماذا سنعربه؟ تتذكرون إنه المعطوف، اسم معطوف تابع للمعطوف عليه في الحركة الإعرابية التي هي هنا ضمة. إذا تابع للمعطوف عليه في الرفع. قلنا عن المعطوف يتبع دائما، هو اسم تابع يتبع المعطوف عليه في الحركة الإعرابية. هنا تبعه في الحركة الإعرابية التي هي ضمة. بالنسبة للمعطوف عليه إذا كان مرفوعا فالمعطوف يكون مرفوعا، كان منصوبا فالمعطوف يكون منصوبا، كان مجرورا فالمعطوف يأتي مجرورا. إذا ننتقل إلى الجملة الرابعة: إن المغرب رائع. ماذا وجدنا في هذه الجملة؟ هل تتذكرون ما هذه؟ نعم، إنه ناسخ حرفي. إذا النواسخ الحرفية، إنه ناسخ حرفي. النواسخ الحرفية على ماذا تدخل؟ نعم، على الجملة الاسمية، بمعنى على المبتدأ والخبر. إلى ماذا تحتاج النواسخ الحرفية؟ تحتاج إلى اسمها وإلى خبرها. إذن اسمها كيف يكون؟ نعم، يكون منصوبا، لذلك نصبنا المغرب. إن المغرب نصبنا. إذا المغرب اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. إذن الناسخ الحرفي يحتاج إلى اسمه وإلى، نعم، ماذا قلتم؟ صحيح، إلى خبره. صحيح. إذن خبر الناسخ الحرفي كيف يكون آخره؟ نعم، يكون مرفوعا، لذلك رفعنا هنا الخبر فقلنا إن المغرب رائع. ننتقل الآن إلى الجملة التي بعدها: صار الشاطئ نظيفا. لاحظوا ماذا عندنا؟ عندنا صار من النواسخ الفعلية لأنه فعل، صار فعل، أما إنه حرف، لذلك قلنا نواسخ حرفية. صار فعل، مجموعة من الأفعال تدخل على الجملة الاسمية فتسمى بالنواسخ الفعلية. نواسخ فعلية. الأخت الكبرى لهم هي كان وأخواتها. إذا صار
هي من أخوات كان، هي أيضا تدخل على المبتدأ والخبر. فما هو عملها؟ ترفع المبتدأ ويسمى اسمها، وتنصب الخبر ويسمى خبرها. لذلك أيها التلاميذ ماذا فعلنا؟ رفعنا الشاطئ. رفعناه لماذا؟ لأنه اسم سارة. اسم سارة يجب أن يكون مرفوعا، وتحتاج إلى خبرها. خبرها كيف جاء؟ جاء منصوبا. إذن اسم سارة مرفوع وخبرها يكون منصوبا. إذن ننتقل إلى آخر جملة. لم أكسر أغصان الشجرة. ماذا عندنا هنا؟ ما هي الظاهرة التي عندنا؟ نعم، إنه جزم الفعل المضارع. إذن أكسر هكذا كان أصله، أكسر هذا فعل مضارع. ماذا سبقه هنا؟ لم حرف نفي وجزم، حرف نفي وجزم. إذن حرف نفي وجزم وقلب أيضا. إذن هذا الحرف يدخل على الفعل المضارع، فما هو عمله؟ أنه يجزم الفعل المضارع. لم يجزم الفعل المضارع. لذلك قلنا لم أكسر. لاحظوا علامة الجزم بالنسبة للفعل المضارع مجزوم، وعلامة جزمه السكون ظاهر على آخره. والفعل ضمير مستتر تقديره أنا. إذن لم أكسر. ماذا لم أكسر؟ لم أكسر أغصان. إذن أغصان عندنا مفعول به. المفعول به كيف يكون آخره؟ نعم، يكون آخره دائما منصوبا. هنا علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. لم أكسر أغصان الشجرة. إذن وهو مضاف، شجرتي مضاف إليه مجرور، علامة جر كسر الظاهرة على آخره. كما لاحظتم أعزائي التلاميذ، هنا حاولنا أن نشكل هذه الجمل باستثمار القواعد التي سبق لنا دراستها. فدائما لا نشكل عشوائيا، نشكل هكذا. دائما نصيحة لكم عندما تشكلون لابد أن نقرأ الجملة جيدا أو الكلمة مع جملتها جيدا، ثم أبدأ بالشكل وأنا أستثمر القواعد التي درستها. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحصة الخاصة بشكل ودعم الظواهر اللغوية. إذن أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.